لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي اللي بقينا نقولوا خوتي العزاز، لان هادشي هذا كيضر في الخاطر، والله العلي العظيم الا كيضر في الخاطر. شفت محمد مسكين كينقل حوايجو وعنده الحوايج بزاف، لان جوج ديور باش يكون يعني باش تخويهم في واحد الوقت وجيز ومده 30 عام هو ساكن تما. فلا حول ولا قوة الا بالله. نديروا التحية ونرجع معكم. السلام عليكم العزاز ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيه، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وما ينقصكم حتى شي خير يا ربي. جمعه مباركة عليكم وعلى الامة الاسلامية. كما سمعتوا في البداية قلت لكم يعني داكشي اللي شفت محمد كيهز، اش غنقول لك، كيضر في الخطر، قلبنا كيتقطع معاه، ولا حول ولا قوة الا بالله. وهذا الشيء جاي من العائلة ديالو، من الدم ديالو، من الدم. ما عرفنا هاد الدم ديال القطوط ولا الدم ديال الحوت ولا حاشا واش يكونوا فيهم الدم ديال الاسلام، حاشا واش يكونوا هاد الناس مشاو وشدوا في الشباك ديال النبي. غادي تقولوا لي ديك الناس مساكن حجاج، ناس كبار، احترمهم. ايه كنحترموهم، ولكن هاد الافعال اللي داروا راه والله ما يقدر شي واحد يحترمهم. كيفاش الانسان الا بغى يحترم راسو، يعني اللي بغى يحترم، يعني كيقول لك احترم تحترم. احترموا ديك الناس، يعني احترموهم كو خليتوهم في دارهم، كو خليتوهم مجموع شملهم، كو خليتوهم مع وليداتهم بالغرسه ديالهم بالشجر ديالهم. دابا نتوما اللي غتمتعوا بديك الغرسه وبديك الديور واجدين، وتجيو دابا وتخرجوا تبقاو تقولوا لنا انا اللي بنيت، انا اللي درت، انا خير درت في محمد. اول خير كامل بقى لك. اش درتي؟ اش درتي يا حطاب جهنم يا صاحب القناة المليونية؟ اش درتي؟ فتنتي ديك العائلة وقلبتيها سفها على علاها، وقلبتي في عوض ما تخلي الام ديالك مرتاحة والاب ديالك تبعدوا على المشاكل، وانت مخرج الوالدين ديالك للمشاكل ومخرج الوالدين ديالك للفم ديال العافية. هذا هو الابن الصالح. دابا انت صالح انت باش تدي والديك لجهنم بهاد الدعاوي وبديك الذنوب ديال ديك الابرياء، يعني الاطفال القاصرين، هذيك الذنب ديال ديك الطفل اللي مازال في الكرش ديال الام ديالو، والطفله اسراء اللي قاصرة اللي كانت كتلعب في ديك الارض وتلعب في ديك الدار، ودابا غتحرموها. شنو درتي يا شنو نقول لك، يا حجور العافية، يا حطب جهنم، ما عندي ما نقول لك. والله العالي العظيم هادشي اللي درتو راه ما يديروهش حتى الصهاينة. الصهاينة ما كيديروش هادشي في العائلة ديالهم. حاشا واش كنت انسان، حاشا واش كنت انسان بعداك وفيك الدم ديال المسلمين. حاشا حاشا، لان ولو يكون هاد ولد خوك ماشي غير عايركم، رغم حنا كنا شفنا هاد ولد خوك ما عايركم، ما سبكم، ما داركم حتى شي حاجة. ولو يكون يرتكب جريمة ما يوصلش لهاد الشيء تخرجوا لولادو. نتوما بقيتو وصلت يعني بصمة عار في جباله كاملة، نتوما بصمة عار. والله العلي العظيم الا اللي متبعكم، اللي بحالكم، اللي قلوب ديالهم متحجره بحالكم بحالهم، اللي القلوب ديالهم متحجره بحالكم بحالهم. يعني سبحان الله كي طاح قالو طاح والقاغطاه، طاح الحك والقاغطاه، هي ديالكم نتوما. يعني بحالك بحال المتابعين ديالك، كلشي بحال نفس المستوى، قلوب متحجره، لا حول ولا قوة الا بالله. باش نشوف هذا المنظر وقلبي ما يضرنيش، راه خاصني نكون ما فياش الدم ديال الاسلام. قلبنا كيتقطع مع محمد وربي شاهد، والله العلي العظيم الا ما يشوف ديك الصطاف تهز داك الشيء للدموع غرغروا ليا في عيني، الدموع هبطوا ليا عباد الله. انا كنت خاير راسي يعني في بلاصة محمد، راه لا حول ولا، ما نقدرش نقول لكم، ما نتخيلش شنو نقدر نعمل. راه نشعل العافية في ديك الديور بجوج بهم ونخرج ونخلي لهم الارض. ياك هما كان عندهم غير الارض، خصني نخلي لهم الارض ونخرج بحالي ونحيد ديك الشجر ونمشي نغرسهم في الغرسه ديالي، ونمشي نغرسهم ونخلي لهم الارض ديالهم كيف ما كانت. الارض خاوية قاحله، خلي لهم الارض بحال الصحراء. لان هادشي هذا كيضر في الخطر. ومحمد يخرج هضر، راه هضر بواحد الحرقة، وراضيه مسكينه كيف ما محنتوها في هاد الحماله ديالها. ربي الحبيب هو اللي محنكم، يمحنكم دنيا في الدنيا قبل الاخرة. ربي هو اللي محنكم، وربي هو اللي يعني اش غنقول لكم، ما بغيتش نهضر شي هضره هذه. لا حول ولا قوة الا بالله. العزاز الغاليين ديالي، انا متاكدة حتى نتوما تاثرتوا. دابا ملي بقى كيخرج كيهضر، من شاف المشاهدة ديال محمد طالعه بدا كيخرج باش يطيح له المشاهدة، باش يوسخ له السمعة ديالو. ولكن حنا مع محمد ودائما غادي نبقاو معاه في السراء وفي الضراء، غادي نبقاو معاه في السراء وفي الضراء، لان واحد الانسان طيب، واحد الانسان متواضع، واحد الانسان بسيط. وما اجمل البساطة، انا كنقولها دائما، كيعجبني البساطة، كيعجبني التواضع، والانسان يبقى يعني في صباغته، ما يبدلش الصباغه كما بدلتوها نتوما. بدلتو الصباغه ووليتو سبحان الله باغيين طيروا بحال جوكم الله، راه ما عرف فين وصلتو وفين وصلتو. غير قول لي فين وصلتو. شريتو الديور، ها هما ديك الديور مسدودين. شنو درتو؟ اشنو درتو؟ شنو صنعتو؟ خدام بيك، بولادك، بمراتك، بتصيلتك كاملة، خدامين في اليوتيوب. وهذيك الشباب الضائع، ديك الشباب اللي ما عنده لا نفس لا حتى حاجة، هذيك الشباب اللي تما اللي مدور بيك، مدور بالمرا ديالك. دابا انت انسان، دابا انت راجل. يقول لي جاوبني، واش انت راجل؟ حاشا واش تكون راجل. الراجل هو اللي كتجيه الغيرة على مرته وكيخلي مرته يعني مصوانه. راضية راها بين خوتها، راضية مخشيه في وسط خوتها، خوتها هما اللي واقفين معاها، ماشي انت الاولاد، ولاد لوس ديالها، يعني ولاد خوتك، يعني ولاد لوس ديالها كلهم شباب، كلهم كبارين، كلهم هادي، يعني من الحريمه عباد الله، يعني من المحرمات عليها، يا هادوك محرمين عليها باش يكونوا معاها ودائما مخشيين. سبحان الله، كتحدوا غير على الشر، كتحدوا غير على الشر فقط، اما الخير بعيد عليكم. شحال هادي مالو ما كانوش ولاد خوك معاك، ما كانوش مجموعين، ما كنتوش يعني متلاحمين مع بعضكم. ولا دابا ما بقاتش كديروا الزراع، حيت ما بقاوش كيديروا الزراع، كيديروا الجلبانه والفول والحمص، ما بقاوش كيزرعوه لان تحرم عليهم دابا، حيت الا زرعوا الزرع غادي يمشيو فيها. هادشي اللي بان لي انا، حيت دابا ما بقاوش يزرع، لان انت بقيت كتلوح لهم يعني ديك كتلوح لهم ديك الشضيقات وديك العظيمات كيمشمشوا فيهم. هادشي اللي بقى لك دابا، كتلوح لهم انت ديك العظيمات، هما كيمشمشوا تابعينك انت الاول، هما موراك. هذا الشيء اللي دابا اللي حاليا اللي وصلتوا له، والله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. هادشي اللي غادي نقولوا. العزاز الغاليين ديالي، غادي ندير معكم فيديو بسيط ساهل، 8 دقائق، الله يجعل البركة باش ما نكونش ثقيلة على القليب ديالكم. تحية لكم العزاز ديالي من القلب الى القلب. كثرنا من التعاليق لان كيضربوني بال signal، الهضرة كتوصل لهم للعظام ومن اللايكات. مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.